الله يا الفريزات ديالي، صباح النور وصباح الورد وصباح الرزق والتيسير. كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحتكم مزيان؟ كلشي هاني، كلشي بخير. كندير لكم الكبيدات ديالي شوية البخور، نتبخروا يا الكبيدات من العين ومن الحسد ومن الحقود. عين الحاسود فيها عود، عين المراة فيها جمرة، عين الراجل فيها منجل. هانتوما الكبيدات حريوده والسهله. اجيو اخوتي كنبخر راسي بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيئا في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. وكنبخر les fans ديالي، المتتبعين ديالي والاوفياء ديالنا، تيتابعونا من نهار حملتنا هذا في المرة الاولى كيتابعونا. كنحماق عليكم وكنبخركم حتى نتوما اخوتي. ها نتوما عليكم هذه الكبيدات بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيئا في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. اجيو الكبيدات، اجيو الحميشات ديالي، اجيو الفريزات ديالي، اجيو الكبيدات نفطروا بسم الله. كل دار مغربية كتواجد فيها الصينية والكويسات والبريريد على حقه وطريقه في اي دار مغربية، سواء كبير شانو او صغير شانو، كلشي عنده الصوينيه والبريريد والكيسان د اتاي. هذا هو باش تنعترفوا، باش تنعتبروا حنا راسنا مغاربة. اي مغربي واي مغربية كتقول لها ادخلي تشربي كاس د اتاي ودخلي تشربي كويس د اتاي، يعني حنا معروفين بالكرم ومعروفين باتاي. وجيت غنصحح الولد الفلبينيه بان كيقول لك راه ما كاين عندك، ما عندك كيسان، ما عندك صواني. جيت غنصحح لك الكبيده المعلومة بان اي دار مغربية سواء كبير شانو او صغير شانو عنده الصوينيه اللي كيكون خازنها بالكويسات ديالها وبالبريريد ديالها وبال plateau cache ديالها وكلشي، كتكون للضيوف. هاي جيت نصحح لك هاد المعلومة لولد الفلبينيه. ايوا خوتي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحتكم مزيان؟ نتمنى الكبيدات ديالي تكونوا بظروف جيدة وفي صحة جيدة وفي احوال جيدة. الله يرزقنا ويرزقكم الصحة والسلامة يا رب العرش العظيم. ايوا الكبيدات ديالي اش غنقول لكم بعدا؟ هاد الكاس ديالكم اخوتي المغاربة، ها من عند ايمان حاسي، من المغرب حتى لخارج المغرب والدول العرب وكلشي، وفي المغرب وكلشي. هذا ديالكم اخوتي، ها هو. وهذا الكويس ديال ايمان حاسي بسم الله. الله يا الكبيدات ديالي. المهم صباحكم مبروك، وخليني الكبيدات ديالي نفطر. غنضرب خبيز ديال الزرع وغنضرب الزيت العود مع الكويس داتاي. كبيده هاد الحلوة هادي ديال صحاب الريجيم، فيها الجنجلان والنافع وحبه حلاوة وهداك الشيء، ولكن ما فيها السكر، zéro سكر، مسوسه. ايوا كنقضيو بها وخلاص. ايوا خليوني اخوتي نفطر ياك، ونمشي نشرب الدواء ديالي ديال السكر. راكم عارفين صحاب السكر شي شوية كيصعدوا ملي ما كيشربوش الدواء، كيوليو يخرجوا يدخلوا يخرجوا في الهضرة. وانا بالنسبة ليا ما نقدرش وعلى وجه الوالدين ديالي وعلى وجه les fans ديالي كنحترمهم وكيحترموني وتنقدرهم وتيقدروني، ما نقدرش ندير الخطوط الحمراء، نخرج خطوط الحمراء بحال داك ولد الفلبينيه، داك مفدوع، داك المهرس. ولكن ولد الفلبينيه راه انا دابا دايرة ديك National Geographic، انا راه بان لي واحد فرس النهر. ايوا خليني نفطر ونعطيك الديوان ونعطيك المنقي خيارو. على البارح بقات فيا وحده اخوتي باقي ما فطرتش انا، وبقات فيا وحده حرقه هنا واقفة ليا، خصني نقولها بعدا عاد باش نبدا. بغيت غنقول لك ها مفدوع، وانت مالك ما دير بحال لالاك حريوده، دكلاس وشرب كويساتاي وضرب فقيقصات وضرب حليوات. ها ايوا عاد نوض عطيني الديوان، انت عطيني الديوان وانت واقف. ها ما عندكش المسلان علاش دكلاسو؟ اش دوتي؟ ايوا غنصيحه لله من عند حريوده، وراه الا دوتي يا مسخوط وفتي القياس ما مشيتيش دوزتي، راه غتخرج لينا تما هذيك اللفعه ديال جوج ريوس، هذيك اللفعه اللي كيخرجوا عندها جوج ريوس، وراه هي هكاك غيخرج منك. وسير دير خير في راسك اصحيبي، سير الكبيده ديالي، سير دير خير في راسك وسير دوز، راه عزيتي فيا وبقيتي فيا. ايوا الناس كاع كتريح على قاعها وانت ما قادرش تريح، او موتي لهاد الدرجة. ديالي، الله يسهل عليكم في هذا الفيديو هذا. هو يسمحوا لي الا شوية زلقت، ولكن منها تمزحوا معايا، منها تضحكوا، منها تبسطوا، والرحمة في يد الله تعالى. خليكم معايا تنفطر كبيدات وانا معاكم. كويدات ديالي الفريزات العسولات، من بعد اخوتي ما افطرت نتوما مالي الخير وشبعت، ومول الخير كيدير الخير. اجيت دابا باش دخلت الفيديو ديال داك الملقط ياك، باش نشوفوا اش يقول باش نبقى نرد عليكم. لحقاش كبيدات هادشي الا ما درتش والله العظيم ما نعرف نرد، اقسم بالله العظيم. غير فرش كلشي، انا مريض مع دوايا كيما وليت. المهم ديالي الا خرجت على السيطرة اليوم سعفوني. اليوم ولد الفلبينيه انت خرجتي على السيطرة، وانا اليوم نخرج على السيطرة، حتى نخرجوا بجوج على السيطرة. بعدا انا باش تنعجبكم الكبيدات ديالي جاني بحال مظلم الفيديو هكا. بعدا الكبيدات ديالي انا باش تنعجبكم وباش تنقلي ليه السم وكيموت كيموت كيطرطق في بلاصتو. هي حريوده كتهضر بالبشاشه على وجهها وضاحكه وشاربه كويس ديال اتاي، وخلي الولد الفلبينيه يعطينا الديوان. قال لك يوريني الحوته منين تتبول. هي ولد الخانزه، انت يا المثلي اللي تيركبوا عليك الرجال، ما انت راجل بحالك بحال سيادك اللي غتوريني الحوته منين تتبول. المهم شي باش نقول لك على اي حاجة قلتيها هنا ما غتدخل ليا من هنا، ما غتخرج ليا من هنا. علاش؟ لحقاش كون قالها لي، كون قالها فيا شي راجل غنقول اح وبردت ناري امي انت راجل، راجل ناض كيطعني وكيعير في حريوده. ولكن ها قواد قويويد ديال الامارات وتهزني يا جبل ما هزك الريح يما ارحميني. غنضرب عليك البريش اليوم، غنضرب عليك البراد على قدو. خوتي تنقول لكم حتى انا سمحوا لي وسمحوا لي وسمحوا لي خوتي، راني دابا غنتفرج مباشرة قدامكم وغنسمعوا شي يقول مباشرة وغنوض ندافع على راسي. خوتي سمحوا لي الله يسهل عليكم ملي شفتوني زلقت او شفتوني خرجت. يلا طلقنا، خليكم معايا خليكم معايا، خليك بلا راس. على من تيهضر هذا؟ اولا وثانيا بنتي خصك تشلل فمك بالعسل والسمن، علاش باش تذكر بنتي على فمك؟ علاش؟ غنقول لك علاش. ماشي بحيت بنتي ملاك او بحيت بنتي بريئة او انا ملاك او من حين انت قواد، من حين نتايا قواد ديال البنات في الامارات. يعني لا داعي باش تجبد بنتي على فمك. كون كنتي راجل سيدي ومولاي وجبد بنتي نقولوا احو بردت ناري راجل جبد بنتي ويلي ويلي ويلي. ولكن انت قويويد في الامارات كدي البنات صغر من نادا، كديهم القوادات تما في الامارات. علاش صفروك؟ اليوم تانا تلقاني يا ولد الشينويه ما بقى عندي في المقله ما يتقلى، اليوم غنبهدلك. وبعدا انا اولا منين انت تقول لي على امي يا الفاعلة يا هادي، وانتم اللي معروفين بالتقواديت وبالتشوافيت وبالتشعويد وريحتكم خانزه في كازا. اما فيه كيقرا غير اللي فيه. ماما انا بزاف عليك والهلا يحييك. ماما تاج راسي وحاجه مسكينه، ماشي بحال امك نايضه جاية من الحج ومعريه السوالف وعاد ضربه الزعر. اما ماما يا عيفة الرجال اللي يركبوا عليك الرجال، ماما مرا ونص مشات للحج، واحد المراة مؤمنة بالله تعالى ومشات للحج وساتره راسها، ما تتبغي تبان في اليوتيوب، ما كدير حتى حاجة. الهم همك انت يا ولد الخانزه يا ولد الشيطه اللي ما عندش امك لا اصل لا مفصل يا الملقط، ما عندك لا والدين لا حتى حاجة، ما عندك لا ام لا اب لا ولاد لا وتاد. وبازلك وخليني نسخن كويس ديال اسيم حيت باين ليا هاد النهار هذا راه هاد النهار راه مشبشب. جبدنا دي. تيضربوا لك قزيبتك. طفو انت راجل، انت يا الشماته تتكفى هكا على يدك وكرشك. الله ينعلك الوالدين الى يوم الدين. انا مرا ما نتكفاش على ظهري وعلى كرشي. طفو على دينك. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اخوتي الدين خليه. الله يحرق لامك الطاسيله. الباترونه والشوافه هي امك، وكل واحد بلاكتو على ظهره، وانت امك اللي معروفين بالخروق وبالمجامر وبالتعواديس، وتمشيو لسيدي علي وديروا الليلات وتنصبوا على الناس. اما ايمان حاس يدها فوق راسها. ما كنمشي للتعويض، ما نمشي للبيران، ما نمشي حتى شي حاجة. كنهضر وبوجهي مكشوف. كيتك الله ينعل امك الوالدين انت الاول. واش فهمتي يا ولد الهجاله، يا ولد القواده؟ استسمح اخوتي، استسمح استسمح، ولكن راه هاد النهار مشحر، هاد النهار غيكون غير النهارات كلهم يا الملقط الاخر. تهضر على امي؟ سير شوف امك بعدا غشكون هي يا الملقط الاخر. تهضر عليا وتهضر على امي يا المسخ الاخر. الله يحرق لامك الجد الطاسيله. الله. وبعدا بغيت غنعرف مالك. شوف لالاك، شوف لالاك، شوف لالاك جالسة ودايره الرجل على الرجل وتشرب كويساتاي وبشويه عليا ونعطيك الديوان، وانت مالك واقف ما عندكش المسلان علاش تجلس؟ ها يا خويا يكون عندك قزيبتك علاش تجلس كون راه جلستي. ولكن الله يسمح ليا منك، راه عامرة دود كي غدير ليها. بقيتي فيا وبقيتي فيا يا الزغبي، واخا هكاك تنقدولك بقيتي فيا. سير داوي راسك، سير داوي راسك اودي يا ولد الشينويه، سير داوي راسك رضا، راه كاع الدود كيقطر منك ويلي. خوتي الله يسهل عليكم، سمحوا لي منين نزلت شي شوية في الغلط. الله يسهل عليكم، كندافع على بنتي وعلى امي. الله يسهل عليكم. قال ليه اللي سبق يقولها، ما كياكل فلوس الحرام وفلوس التشعواديت وفلوس التقواديت وفلوس الخراق. غانتا يا ولد الشينويه، والخبار في راسك. قلنا اخبار الناس عند الناس، اخبار الناس عند الناس. تلاح. هذاك القويويد ديال الامارات، انا حريميه بزاف على قبيلتك وقبيلة قبيلتك. انا بماما وبابا، انا بالحالة المدنية سميتها ايمان حسي، فهمتي؟ وبلا ما نذكر الاب ديالي سميتو والام ديالي سميتها، بالحالة المدنية. الهم همك والكيت كيتك والخلاخله دارك اخويا اللي تشردتي اخويا، تغتصبتي على 12 عام. اما 12 عام انا جالسة حدا ميمتي مسكيه كنضرب الزيت العود والخبز وبرد ديالاتاي وكنقرا. اما انت 12 عام راه مشيتي مع الخبار في راسك مع الباترونات لسيدي علي، كتلقى الغرارف فين ديروا الخروق. نقول شي حاجة معقولة. الله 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 الله، كنا حراميين وقال لي السفيه كيقرا غير اللي فيه، حيت انت حرامي ملقط. هذاك الشيء علاش. والسحرة اللي كتقول السحور، السحور راه جا من عندكم، السحور راه جا من قبيلتكم، السحور راه جا من عند امك، ومعروفين بلاكسكم على ظهركم في كازا. ولا قلتي شي حاجة ها وجهي ها وجهك. ها الله انا نلعبو انا وياك على مكشوف، ها وجهي ها وجهك. وانا تنهضر بكل ثقة في النفس، بكل ثقة في النفس كنهضر. لا تكويدات. ايوا المهم هذا طول علينا خوتي، هاد فرس النار طول علينا، هاد البيدي هذا اللي يركبوا عليه الرجال. بقى غير تما بنتك حرامية وانت حرامية وامك حرامية، حيت هو ملقط ما عنده لا اب لا ام، كيصحاب له كاع الناس بحالو. ايوا نفوتوا هاد الشيء حيت غنبقاو هنا الا بقينا مع هاد ولد الخانزه. وبغيت غنعرف مالك ما جلستيش، مالك ما جلستيش، بقيتي فيا صاحبي، بقيتي واقف. ايوا دير غا حجره، ديرها في شوية العافية تسخن وكمد بها قزيبتك. الله ينعل امك الطاسيله في هذا النهار. هذاك الموضوع ديال الشهود وهذه الحمد لله والشكر لله، المحكمة الموقره برأتني. يعني خانز بحالك ومثلي بحالك وموسخ الدود كيقطر منه، ما تصلحش تهضر لهذاك الموضوع، حيت هذاك الموضوع ساله الحمد لله والشكر لله، خرجت براءه بفضل الله سبحانه وتعالى والمحكمة الموقره. الخانزين بحالك والمثليين بحالك والمسوسين الظهر بحالك ما يهضروش في هذا الموضوع، حيت ماشي شرف ليهم. انت وقف ديال مباشر خدمة. تعرف من الخميسه تعرف شاف حياته هنايا وتيخلص الكرا، هو اللي تيخلص الكرا خوتي راجل نادى، راه هو اللي تيخلص الكرا، هو اللي تصرف على نادى، راه حبيبي راه ما تنقبلش الدرهم، حق الدرهم. ويك ويك عباد الله، بطلوا ويسمعوا دا. اش من نيتك؟ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، هذا الكلب غيخرجني على الشعور ديالي. واش من نيتك يا الكانبو؟ واش نادى حاسي؟ دابا دخلتي في نسيبي ونسيبي عزيز عليا، ولا جيت غنبقى نعاير حتى غندير حتى في نسيبي ونسيبي عزيز عليا. المهم شوف هذاك الحمار، هذاك ال pédé اللي كيركبوا عليك الرجال، سواء خلص راجل نادى الكرا. خويا علاش واخدها بالسلامة؟ ها باش تخلص عليه نادى الكرا؟ علاش بالسلامة؟ ها لا ما جاتش. ودابا نسيبي جيتيني في نسيبي، ما نقدرش نبقى نهضر حيت نسيبي عزيز عليا، واش فهمتي؟ وسير داعي في الجهة ضرك. الا كان راجلنا داك يخلص الكرا، بوجه حمر يخلص الكرا، obligé عليه يخلص الكرا. علاش بالسلامة نادى هاد واخداه؟ علاش نادى واخداه؟ بوكيمون ماشي بوكيمون، خدام تا هو على راسو، خدام على راسو. الله يجيب ليه الرزق ويجيبو لبنتي ويجيبو لينا والامه محمد يا ارحم الراحمين. هكا قلتي يا المثلية الموسخ يا الخانز اللي ركبوا عليك الرجال، هكا قلتي على المحامون مني قلتي حريوده قريوده ما شداتش المحامي لبنتها، حتى جا المراسل منير المعطاوي وقرا الحكم وبان لي بان ايمان حاسي شاده 3 المحامون. وفاش قال لي interview فاش درتو معاه وقال لي علاش هذاك ولد فلان تيقول بان هذا، قلت ليه انا منير المعطاوي وكنسميه بسميتو، تحياتي ليه من هنا. وقلت ليه منير المعطاوي اخويا شنو كاتبين؟ قال لك بان راه ايمان حاسي شاد موكله 3 المحامون للبنت ديالها المسمى ندى ايت صالح. ايوا تخلص في الباكيه وعقل على القالب، هاك اللي كيطلع معاك النيت. اما انا بزاف على امك، مرق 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 شوية ولد الهجاله اللي يا الملقط، ما عند امك لا اصيلة لا مفصل لا تصيله لا مفصل. ولا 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 ما نخليكش تقولها يا اللي ما نخليكش تقولها. جيت لعند ايمان حاسي واللي هي حريوده. اجي دابا انت كتناقض غير مع مخك. حنا نقولوا كتقول بنتي ما كنرحمهاش ما كنبغيش ندير ليها ونمشي انا نخلص على الزلاله، وها ما تسوى انت لا الزلاله هاك. واش شتي؟ واش انا غنخلي بنتي اللي هي دمي وكبدتي ولحمي وغنمشي انا نصرف على الزلال؟ هذاك الشيء عطيته لك، عطيته لك اللي تصرف انت على الزلال باش يركب فوقك. حتى الشيفور مسكين بقيت حاطه عليها الشيفور تا ما بقاش يسوق بكاع، قال لك شوهتني حريوده. غدبر لك على شي شيفور ثاني نوضي يمعكك. اما ايمان حاسي بزاف عليك ولا لا يحييك ويطول الزمان عليك باش انا نخلص، باش انا نعطي لشي ولد المراة الفلوس باش يدير. علاش اخويا؟ علاش جاتو؟ مالك باقا زينة، باقا بوكوصه، باقا تيتيزه، باقا 1000 واحد يتمناني. مالك شرفت هرفت طاحوا ليا السنان بقيت ندير بابا نوض انا نخلص على الزلال. ايوا خويا السفيق راه اللي فيها حبيبي، حيت انت تخلص على الزلال توكلوا وتشربوا ويمعكك وتخلصوا. ويلي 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 ويلي، استغفر الله العلي العظيم. ايوا بلاتي منين نشرب هاد الكويس نضرب لك واحد l'avocat. انا دابا صافي هذاك الشيء اللي كان عليا باش نعطيه لك راني عطيته لك بالعصير. دابا كنهضر معاك ببروده تنقول les fans ديالي سمحوا لي الله يجازيكم بخير الا خطات شي شوية الله يسهل عليكم، حيت هاد ولد الفلبينيه هذا، هاد الموسخ هذا، هاد ولد الشينويه اللي كيركبوا عليه الرجال الموسخ المهتوك اللي ما دايرش خير في قزيبتو كتسيل بالدود، غادي يجي يديرها في لاله حريوده. لا كنت راسك يا خويا، ومرا ونص ولا قلتي شي حاجة انا ننسى. ياك مرا ونص، ياك قلتي شارفه وهارفه وضحكت عليك، ياك قلتي هارفه والشارفه وديت لك ال Cartier الخاتم بعتو درت مو غير ما زاد في الرونج، ضربت المغرب كامل. ها البراسليات ديتهم بعتهم وشريت بيهم اللي بغيت. ايوا الهم همك والكيكيك. ايوا بلاتي صافي كبدات غنشوف واحد المقطع الاخر من عنده صافي باش نخرجوا بحالنا. ما بقيتش فيك ولد الفلبينيه. على فكرة ان شاء الله بجهد الله سبحانه وتعالى منين تخرج نادا بنتي بجهد الله تعالى، انا راه كنقولها لك من هنا، راك معلوم باش تجي طيب لبنتي، ولا ما عرفتيش طيب اخويا الله يسهل عليك، راه انت معلوم قدام المغاربة كيشوفوا يسمعوا فيا. اجي الكبيده ديالي تغسل الماعن منين تخرج نادا بنتي ان شاء الله بجهد الله سبحانه وتعالى. الطيبة منين طيب الماكلة وتسربي الناس وتحط الناس ياكلوا بالهنا والشفاء. ايوا غسل اخويا الماعن، راه انت مولف بالكوزينه ومولف بتماره والجيكس وهذه. ما عمري عقلت عليك ولد الفلبينيه اخويا، خرجتي كازا مشيتي تسارى بحالك بحال سيادك. علاش مالك؟ سير تسارى وسير فوج وشوف لك شي شيفور وكري الطوموبيل راها ما عندكش، بركة من الطنز العكري، خبر في راسك وفي راسي. حيت اللي كيكون عنده شي حاجة كيبنيها بالبيان. نهار شرينا رونج روفر راه بينا carte guichet، قلت انا carte grise، شرينا double V بينا carte grise. ماشي كنوشي عليكم اخويا، كلشي قزادر، كلشي مني انا حريو هدا، كلشي قزدير، كلشي قزادر، لا لامبورغيني لا رونج روفر لا مرسيدس لا 205 لا اونو، كلشي قزادر. انا غير بغيت نوصل المعلومة لداك القويويد. وقوتي في الامارات ما درتي ربح، وعطيتي قزيبتك تاع مرا الدود ما درتي ربح. بحالك انت منين تقود في الامارات وعاطي قزيبتك وراك ضاربه فيلا على قدها وكره ضارب لامبورغيني على قدها، انت يا القواد ما داير حتى حاجة. ويلي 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 علاش فايتي فيك. المهم خوتي تحياتي لكم وتنحماق عليكم وتنقول لكم شكرا لكم، شكرا للمتتبعين ديالي اللي كنحماق عليهم. وانتم كتشهدوا عليا الفيديو راني درتو في الاول كنت هانيه ومبخره وواكله ودايره فطور في داري، حتى دخلت عند هاد الولد الهجاله هذا سمعتو كيطعن ليا في امي وكيطعن ليا في البنت ديالي. ضروري نجاوب على خوتي على راسي. وتحياتي لكم وتتقول لكم ايمان حسيت تحماق عليكم وتتموت عليكم. راك معلومة ولد الفلبينيه تجي تغسل الماء لك حريوده.